حافظها؟ لا. هيدي سوا اكيد. كنت عم ياخذ غنية بعرفها. يلا معليه. مروان جدية جدية. سوا سوا. وقف شوي. هي مثل شو اسمها؟ وقف شوي. هي مثل عمل اللي قبل؟ لحظة بدي جدية please، خلص ضحكنا مزحنا، هلا جدية. لعيون، بس ما بدي اشوفك هيك معصبة. الله اي بدك تشوفني مبسوطة، بدك تغني منيح. انت بتعرفينا كيف عم خلص هلا حش تعرفوني، بدي هلا اعرفكم. لا بتعرفينا، بدنا من هلا نبلش نفوت بجو. يس علي انا 3 ساعات. مروان يا بطل يا بطل، طلع فيي هون. جديين بدنا نشتغلها مزبوط، بدنا ناخذ نقسمها، وبدي اياكم عن جد مش هيك اخذين عم نتسلى. خلص المشهد، خلص ال éval، بلشنا بالجد. هذا لعب طلع هوا سخن. يا بلشنا كمان نقرب كلنا من مستويات بعض، قال واحد قال غلطة بيطلع nominé. يلا شفتوا؟ ما تواخذيناش. هيدي مع بعض. اسمك يا بلادي عالشمس المغربي power. لا مالي ولا أولادي على حبك ما في حبيبي. أول شيء خفف عرب. اسمك يا بلادي يا بلادي فتحت الشمس ما بتغيب، لا مالي ولا أولادي على حبك ما في حبيب. إنه بشرفك. أول شيء هل خلصت الدنيا؟ لا بس هيك اخذت الاناني، اخذت الاناني. بس اذا انا ما قصدي شيء، بس قصدي البكي بريح اكيد، بس ما بدي تفوتي بال cercle vicieux تبع البكي، انه مش انه هلا بدنا نضل نبكي، انه بكيتي جربي روحي قاعدة بشي مطرح بكيهم كلهم، خلصيهم كلهم وارتاحي، لانه ما فيك تضلك تبكي. de un مش منيح لصوتك، de deux okay nominé، okay fine fine، مين قال انه فليته؟ مين قال انه فليته؟ لا ما بدي اعرف اخذ قرار. كيفك؟ منيح. شو في هلا؟ good luck حنان. ميرسي. انه مرتين nominé عيب. شو بدي اقول؟ معي حق انه ضروري تغلطي. شو بدي اعمل؟ شي وصار هلا، شي وصار. ليش طفي؟ كيف بيطلع صوته؟ okay. توزيع منيح؟ شو حلوة الغنية، شو بحبها الغنية. بيتغيروا هالناس، بيتغير شكل الحب، لكن عن الإحساس بيضل. من بدل الأمان ومشاعر الحنان، بلعبة ثواني بنتعب ومنمل. منقول دع الحب وخلص، تنكتمل مندور عالنقص، عحب عابر نتصيد فرص، وبنشتري ومنبيع. لا ما لا مالي ولا ولا، يلا. لا مالي ولا أولادي، لا مالي ولا أولادي على حبك مالي حبيب. عظيم، لا أكثر ولا أقل. رافائيل، بكتب اسمك يا بلادي عالشمس الما بتغيب، عالشمس الما بتغيب، عالشمس الما بتغيب. لا لا مالي ولا أولادي، لا مالي ولا أولاد. طب خلص يا شباب، شو في؟ مش حاجة والله. شو عم بيصير؟ لحظة. نسيم اطلع لبرا، أنا ما في أشتغل هيك، يا بتشتغل بجدية. أول شيء بتقلي لا عليكي بياخذ position. لحظة، أول شيء بتقلي لإلي وأنا بقرر إذا بيطلع لبرا أو لا. لما بيطلع بصفي أنا بقرر شو بده يصير. بيطلع فيي بيضحك قال. بأمرك. هلا مين أنت عم تطلع بنسيم أو فيي؟ بفيكي. شفته لنسيم عم بيعمل لي هيك. لو كنت مركز معي مزبوط كنت ما قشعت شو عمل لك. بأمرك. واعتذر منه، قلت له اطلع لبرا. بعتذر منك نسيم، بعتذر منك مدام نسيم، اعتذر منه انك عم تشوش له افكاره وهو عم بغني. بس هو ما كان مركز معي. يا اخي اعتذر منه انه كنت عم تشوش له افكاره. OK رافائيل، je suis désolé. ايوه. Pour وقفها شوي، رح عيدها، رح عيدها، بس بدي منك توقف وتغني على الواقف وتعطيني صوتك كله لانه كثير منيح، بس ما تنسى تقفل. اعطيني الورقة شوي. OK please. خذ، مش حافظها كثير. بعرف بعرف، بس انا رح اعطيك التفاصيل. OK. حتى تشتغل عليهم على هالاساس، مش هلا تقعد تحفظ لبكرة بلا بلا تصليح. OK. يعني عندك الحب، عندك يضل حب، يضل حنان، من مل، خلص، النقص. نقص. كلهم بدهم ينلفظوا بس بلا شد. OK. بعدين في مطارح عم تطلع ال note. شو عم تعمل؟ انت عم تسكر تمك. عم بتزيح راسك هيك، توك عم تشد من هون. مثل ما انت، مثل ما انت شو عملنا بالصف هذيك اليوم؟ لتحت. OK، بس لما اشقل تمي بيتغير ال ما انا ما بدي اياك تشقل. ما اشقل؟ افتح بالطول وكبها لبرا على الهوا. اثنيناتهم بالنسبة لك حافظهم مثل بعضهم؟ مش حافظهم ولا واحد منهم. OK، فاذا خذ الثاني. لا لف الدنيا ودور وقطع السبع بحور وتبقي على أهلك يا بلدي، ترجع على أرض النور ونعيد نور نور. يا غالي علي، جو. يا غالي علي شو صار لك؟ صار لك حبيبي؟ تعلمت الأسير. هلا تعال كيف بفوت. ما بتسأل علي، نسيني، هجرني، ومنك حاسس. كل هول بدنا نلغيهم هلا بلكي. وما بخطر عبالك ليش بعدك ببالي بالي عن أحوالك، وعم حبك لحالي ولحالي. ما تأخذني بالرحلة الغريبة، دخيلك رجعني لبيتي ومصيري حبيبي. يا حب وصداقة، يا عشق وخيالي، يا حب التملك، يا طبعي الأناني، يا عشري طويلة من بيع بثواني بثواني حبيبي. حبيتها اول ما اجت قلت لهم بحبها كثير. OK، فاذا بتوقف هلا بتغني وممنوع النق وبدك تكون كثير محضر مزبوط. شو بك هيك شو؟ ساعتها احلى من ساعتها. جتني cadeau انا. OK، فاذا عن جد نسيم هلا مش عم لا والله عن جد بدنا نكون نحن حابين اللي بدنا نعمله لو شو ما يكون. وانت رح تغني شيء كثير حلو وعن جد في surprise. Wow. وكل اللي بالشباب بالاكاديميه رح يقولوا يا ريت انا كنت عم غني الغنية. اذا مش عارف قيمة هالشيء OK. طبعا يعني سمع انك انت قفلت كلمتك. OK OK بس لحظات سعادة أو فرح ولحظات ما أنا ما بدك تكمل. صافي مزيان كثير منيح مزيان. يعني هول ما بدي ايه كثير، بس أنا ما بدي أعايدك لبكرة، بدي أنت تعيدهم هول. يعني هلا اللي قلناهم بدك انت تركز عليهم وتطبقهم لبكرة. OK OK بس بدك تحفظ ال lyrics لبكرة please. فين الجرب بقى؟ والجمال والسلام والبهاء في رباك تحت امك في رباك، والحياة والنجاة والهنا بس اللحن، بس امسك اللحن والرجاء في هواك في هواك. عباس هل أراك فتحت امك سالما منعما وغانما مكرما. في ألم؟ يلا سالما جيب لك تفاصيل فيها بدي اياكم تشتغلوا عليهم، تفاصيل العرب. حافظها حافظها من قبل. تبلغ السماء موطني موطني. علي علي في الحتة الصوت في النص. موطني. فيك تغني باسلوبك، ما عندي مشكل. الشباب لن يكل همه أن تستقل أو يبيع. انا بشوفها منيحة مش عالية. أو يبيع. مش هلا، مش هلا بتبين. المقطع الثاني كله عالي. مستقيم الردى. شوف شوف جوابه. مش ضروري عم شوف. العدا. بحبوا المقطع. لا نريد ظلنا المؤبدا عيشنا المنكدا. D'accord. Vous avez changé de programme. Non, non, j'ai rien changé. Je veux juste que tu l'écoutes pendant 2-3 jours celle-là. Ok. Et je vais l'écouter jeudi. نهار بنكون على المسرح. Ok, très bien. بس هيك لوحدنا عروة. ايه احكي لي بال éval كيف كنت؟ قلتي لي ما فيني احكيك البارح، بس اليوم. إيه، شو غنيت انت؟ غنيت Take a look at me now, Against All Odds ل Phil Collins و اللفظ كارثة كان. مش منيح. كارثة؟ بالنسبة لل anglais ما عجبني، أنا منك أنت ما عجبني. Take a look at me now. شو كان في اللفظ غلط؟ كان غلط، الآ كلهم كنت عم تعملهم آ empty space، ما بعرف شو عملت. Empty space. Empty, it's an آ آ empty space. كل الآ عم تعملهم آ، وفي كلمات كنت عم تقولهم غلط، يعني كنت عم بتغير الكلمة شوي. وبكره بقول لك كيف تقسيمها ال finale لانه بدنا نقصرها. ايه اكيد. Okay بدها تكون اقصر. بركي نفوت دغري على تاني مقطع، يعني حياتي غريب بتكون عم تقولي كلمات يا غالي علي. صعبة. يعني كيف بدها؟ لا استاذ، لا لا بكره please. بنشوف. لا بس please، لا لا ما في. حياتي غريبة يا غالي علي. لا please ما تحطني بهالموقف، اذا وين رجعت بطلع الغنية؟ nominée مرة ثانية please. وينها؟ منك جبتيها؟ عندك اياها جوا؟ ايه بعتقد. لا لا اعطيوني اياها بس ما كان بيشتغل السي دي امبارح، انا طيب. طلبتها اليوم بس ما عاد ما عطيوني اياها. بدك تحفظها، مش ناقص شيء، مش حافظها. شباب فيكم تساعدوا لي علي على بكره يكون حافظها 100%. هول جملتين. مو مشكلة. كفي please تنشوف هون شو بيصير. بس في المكان عشان احفظها. هلا بصير transposition. فينا كلنا سوا. موطني. خدها خدها. على فكرة وقف شوي. تا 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 فينا نعمل نحن شيء ثاني بال vocalise غير، يعني اذا عم نغني نحن من ال transposition، transposition يعني بس ننقل على نعلي الطبقة، فينا نحن نطولها شوي اكثر تا انتم تفوتوا مزبوط بالطبقه. تا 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 موطن مع بعض and موطن، فوت معنا نسيم and موطني موطني. وقتا بنغني مع بعضنا نوحدها، لان نحن live على الهواء. موطني موطني معي يلا. موطني deux trois موطني تم تم الحسام الحسام واليرون الكلام والنزاع رمزنا رمزنا مجدنا مع بعض. بس خلينا نظبط هيك بشرفكم. بعدها كونسار ما تاخذها غلط، انا بدي اتاكد انك عم تفهم علي، ما بدي اكون عم بستعمل كلمات يمكن مش مارق عليه. وقت يكون في بعدها consonne c'est un e. Okay. وقت يكون في من بعدها voyelle بتطلع صوب ال i، the the attitude مثلا يكون عندك a او a او o او i او okay او u او هيدا بدك تعملها. بعرفها l'information. ايه بس قصدي ركز عليها انت عم تشتغل غنية، يعني سطرهم لتتاكد منهم. Okay كمل هون. How can you just walk away from 'Cause we share the laughter and the pain. Okay بس ما ضروري تشدها. And even share the tears. موطني موطني السلام واليرام الكلام والنزاع. تقول وحده انت وحده هو، بتحب علي تقول بالاه؟ ايه بالاهات؟ يلا بنجرب، اول وحده رح تقولها انت، ثاني وحده رح يقولها عباس. trois. مش please عيديها شوي. موطني موطني رخيلي حواجبك. تخيلي دائما بدك اول ميكرو؟ اول ميكرو. No stop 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 كل شيء. Stop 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 music stop. وقت عم تعملي هيك اول شيء بسكر الصوت من جوا لانه في tension بكل الوجه. وثاني شغله هون فردي ليرتاح وجهك وترتاح رنة الصوت، okay؟ هول الحواجب ما بقى بدي اشوفكم كلكم عم تغنوا هيك، okay؟ دائما تخيلوا انه هيك في شمس او في هيك ابتسامة هون، كله فاتح، وجهي كله مفتوح، جبيني مفتوح، وعم غني في شيء is shining هون. ما بقى تغنوا لي شو هيدا؟ شو هيدا يعني لا ما بدي sorry، بس انا بتعرفوني كيف بحكي، انا بحكي من نص قلبي، ها هي. Okay؟ رخوا دائما، تخيلوا في شيء هون un soleil هيك rayonne، شيء كثير حلو والصوت عم بيرن، ما كل ما انتم سكرتوا وجهكم كل ما الصوت اختنق. بذمتك بذم عرضي بعد ابقى بيتك ونسمتك بذمتك، طب والتلاتة اللي ما زالوا في عصمتك عزمتك بذمتك. صعبة صعبة الأغنية عن جد، أنا هينة. شو هي؟ كلمة ايه أكيد. A cold sweat high-headed believer. شفتي كيف دغري بيرتاح الصوت؟ I throw my hands in the air, say show me something. انت تخيلي في سولاء، في شمس هون. He said if you dare come a little closer. اذا في شمس ما فيهم يقربوا على بعض او هيك شيء. Round and around and around and around we go. اعلى شيء هذا bro. And around we go. Round round round. Oh, now tell me. فاكرني زيك سهل اطير واكون خادع للجميع واحب زي ما حبيتك يا صاحب الذوق الرفيع، مش كل من تؤمر يطيع مهما عليت رتبتك بذمتك عايزني ابقى اسمتك ونسمتك بذمتك. مزبوطة مزبوطة. ما عم بفكر بال lyrics، حافظهم. مزبوطة مزبوطين بال melody. مزبوطة. أنا لو غلط ال melody كنت دغري وقفتك. بس أنا I know، بس أنا هلا عم قولها مثل ما تقولها ريانا. هيدا اللي عم بقول لك إياه، اعمل لي إياها على ال original. بعمل لك إياها على ال original؟ إيه؟ ما في مشكلة، بس هيدا أنا قلت لك إياه. ليل نهار بحس الدم نار وشعلان، لايقة مغرومي يا أمي، لايقة مغرومي يا أمي، لايقة مغرومي يا أمي ومني عرفانة. الفظ منيح تقدر تلقط ال note، بظن انها عالية النوت نص كثير هي يعني كثير بلدي. عم بيرجف قلبي يا امي ومني، عم يرجف قلبي يا امي ومني برداني، ليل نهار بحس بدمي نار وشعلاني، بذمتك، لا بذمتك، بذمتك. ايه عايزني ابقى اسمتك ورسمتك بذمتك. طب والتلاتة اللي ما زالوا في عصمتك عذمتك بذمتك. احسن. يلا روحي اتمنى عليها، خلي معك هيدي ال plus 1، جربيها انت.